نبيل معلول على المباشر. Coach، كيفاش ريت مباراة اليوم؟ بسم الله الرحمن الرحيم. مباراة تمارين، شفتوا معناها شاركنا 22 لاعب في المباراة هذه. حابين نعطيو الوقت لكل اللاعبين باش يشاركوا، لانه الغاية من التربص هذا تعرفوا انه معناها تحسين اللياقة البدنية نتاع اللاعبين وتحضيرهم من تو لكاس العالم. ما حبيناش معناها نخليو كل اللاعبين يلعبوا 90 دقيقة باش يكونوا معناها الناس الكل عندهم نفس دقائق، le même temps، le même معناها باش غدوه عندهم نهار راحه، بعد غدوه الناس الكل نرجعوا نتريناو مع بعض، ما يكونش فما استشفاء ولا يكون راحة لبعض اللاعبين. هذا المهم بالنسبة لنا احنا. تعرفوا الاخويا تعتبر معناها افضل فريق حاليا موجود في قطر، لكن احنا ما لوجناش على النتيجه، ما لوجنا باش نلعبوا contre معناها ضد فريق معناها عتيد. اهم شيء بالنسبة لنا احنا انه لعبنا فريق 45 دقيقه، ومن بعد في الشوط الثاني غيرنا معناها فريق بالكامل الكل، وحبينا نتوجوا تقريبا هال5 ايام وال4 ايام الاولانيين اللي عملناهم احنا، لانه ما لقينا كان اليوم. تعرفوا انتم انه معناها البطولة القطرية باش ترجع يوم 12 و 13، يعني ما نجموش نلعبوا مباراة اخرى في وقت اخر. طيب، باش نحاولوا نركزوا نرجعوا مرة اخرى للتحضير البدني معانا مرة اخرى. شنو اهم الحاجات اللي خرجتوا بها بعد الماتش؟ والله برشا برشا نقاط ايجابيه، برشا وليدات صغار اللي تنجم تعمل عليهم معناها في المستقبل، اللي معناها استدعيناهم اول مرة كانوا جايين معناها جاوا لهنا، زياد عونالي، مرزوقي، معناها الخميري، عدة لاعبين صغار اللي شاهدتوهم اليوم، خاصة اللي نزلوا في الشوط الثاني. علي نفس الشيء أيضا ما قصرش. اللاعبين هذوما الكل واعدين، لأنه نفكروا احنا في نفس الوقت في تحضير كأس العالم. تعرفوا أنه تقريبا أكثر من نصف الفريق مش موجود نتاع المنتخب التونسي حاليا. حبينا باش معناها نعطيو فرصة للوليدات الصغار هذوما ونفكروا فيهم في المستقبل أيضا. صحيح أنهم يوسف المساكني اليوم كيفاش شفت مستواه؟ لعب ضدنا وسجلنا هدف. اول مرة يقابل المنتخب. اول مرة واخر مرة ان شاء الله. صعيب عليه. اول مرة واخر مره. هو صعيب عليه، هو مسكين، mais on fait avec. بالعكس، احنا معناها يساعدنا وقت اللي يبدا ضدنا لاعب كيما يوسف، لانه المستويات اللي باش نلقاهم في كاس العالم كيما يوسف المساكني، donc باهيه كمباراه، ك confrontation، وقت تشوف كل اللاعبين القطريين اللي موجودين في فريق الدحيل هما لاعبين دوليين يلعبوا في المنتخب، زيدهم الاربعة اجانب نتاعهم، معناها المغربي اللي هو راس الحربة ممتاز جدا، يوسف العربي، يوسف المساكني، نام تايهي افضل لاعب اسيوي معناها، ولويس مار، لا، لويس مارتن قطري، قطري، بوذياف قطري هذوك، ولوكاس منديس في الخط الخلفي، معناها اللي نعرفه انا مليح، اللي كان موجود في اولمبيك مارسيليا وكان موجود معي في الجيش. donc c'est pratiquement une équipe nationale. لكن اهم شيء قلت لك اللي خممنا فيه هو ال rythme، معناها ال rythme نتاع المباراه. هذاك علاش سريع، هذاك علاش عملت اكثر عدد ممكن من التغييرات باش يقعد نفس ال rythme في المباراة واللاعبين يقعدوا على نسق كبير. سي نبيل، علاش الشوط الاول كان نسق بطيء في بداية الشوط؟ شفنا الوجه الحقيقي للمنتخب في بداية الشوط الثاني، افضل اداء قدمه في المباراه. مش question تاع اداء، لانه كان في فما شوية تعب، فما شوية ارهاق من التمارين، لانه التمارين كانت مرهقة ومتعبه شويه. ركزنا برشا، قاعدين نتدربوا معناها مرتين في النهار، لانه كنا عارفين انه فما فريق باش يلعب الشوط الاول وفريق يلعب الشوط الثاني. وحتى اليوم كانت معناها فما حصة تدريبية الصباح، اخر وقت نحيناها لانه اللاعبين هما طلبوا، كانوا حاسين بشوية ارهاق وشوية تعب، نحيناها باش يخليوا يلقاو شوية jus وشوية fraîcheur لل match. التركيز على شيء باش يكون الفترة الجاية؟ على اللياقة البدنيه، على اللياقة البدنيه. التركيز نتاع التربص الكل هو على اللياقة هذه، معناها بدون ادنى شك باش نحاولوا معناها نوصلوهم اولا يكملوا النصف الثاني من البطولة في تونس على نسق عالي، وثانيا نلقاهم حاضرين في شهر ماي لتحضيرات كاس العالم. شفت الجمهور اليوم، الجاليه؟ والله excellent. معناها انا ذي قلت من نهار الاولاني، للجاليه كانت موجودة باعداد غفيره في المطار، نفس الشيء في التمارين، نفس الشيء اليوم، كأننا معناها pratiquement نلعبوا في تونس. المدارج ما شاء الله كبيره. Bravo، un grand bravo. استقبال كبير كان من كل الجالية التونسيه، حفاوه كبيرة منهم هما. معناها قول لهم merci، merci beaucoup على كل شيء. معناها وين تمشي معناها تلقاهم محيطين بالملاعبيه، دايرين بالملاعبيه، دايرين بالمسؤولين نتاع المنتخب، ما خلونا ناقصين حتى شيء. معناها un grand merci pour tout للجاليه التونسية الكل.